بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. فكرة بسيطة قوي، بستعمل المنجلة مع العدسة المحمولة دي أو العدسة اللي بتكون في الجيب، في إن أنا بستخدمهم في الحام أو عمل عملية لحام لحاجات تكون دقيقة. دي عن طريق إن أنا بثبتها في المكان اللي عايز ألحم فيه وأقدر أشوف من خلالها، فبتوفر معايا الوقت والجهد وفي نفس الوقت بتريحني. ومش معايا أصلا ميكروسكوب، فبستعملها مكان الميكروسكوب. فكرتها بسيطة جدا، بقص حتة في البلاستيك عشان اقدر احطها ما بين الجزء اللي هو المنجلة، وبعد كده بستعملها. فكرة بسيطة، يا رب تكونوا استفدتوا منها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.